الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اللهم اعز الاسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين اللهم امين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم فكههم في الدين وارحمهم وثبتهم دين الإسلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم فاذكرني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون